اشترك في القناة وفعل زر الجرس يصلك كل جديد من قناة عزيز. إذا السلام عليكم وأهلا وسهلا بكم في آخر حلقة من هذا الفيديو أو من هذا الإكزام اللي هي بارتي 3 تيوريم دينيرجي ميكانيك. هنا أسئلة هي 8 و 9 و 10 و 11 و 12 و 13 و 14 و 15، يعني حوالي 5 6 7 أسئلة نحاول نجاوب عليهم في هذا الفيديو إن شاء الله. وطبعا ركزوا معايا مزيان لأن قد وصلنا للبارتي اللي فيها الخدمة أكثر من البارتيات الآخرين، ومع ذلك النقاط منخفضين بزاف، حيت عارف بلي أغلبية مغيجاوبش على هذا الشيء، مغيجاوبش على الأول باش يضمنوا النقطة ديالهم. إذا نبداو حنا نجاوبو على هذا الشيء إن شاء الله دابا نيت. إذا أولا السؤال رقم 8: définir puis calculer l'énergie cinétique EC الطاقة الحركية du point M dans le repère relatif R1 فالمعلم النسبي R1، يعني ماشي في R إنما في R1. إذا نحاولو ديفينيو هادي EC أيضا صحيح. إذا نحاولو تجاوبو هاد تلقاو هاد EC هي 1 demi ام في كاري، معرفهاش. وطبعا حنا كنخدمو في الغولاتيف، يعني ماشي فيتاس ابسولو. اذا نوقف الفيديو حاول تجاوبوا، عاد تابعوا معي ان شاء الله. اذا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. دابا وصلنا لبارتي 3. السؤال رقم 8: بالنسبه لهذا السؤال رقم 8 قالوا لنا ديفيني بعدا او سي. قولوا بلي عندنا او سي هي 1 demi ام في غولاتيف منظم ديال فيتاس غولاتيف او كاري. واخا شنو هو منظم ديال فيتاس غولاتيف او كاري؟ شنو هو المنظم بعدا؟ ولا شنو هي فيتاس غولاتيف او كاري؟ نقدر كاع ما نديرش المنظم كاع بحال هكا، فيتاس غولاتيف او كاري، يعني او كاري بحال المنظم. واخا دابا عندك شي اي متجهة، اي فيكتور، مثلا فيكتور ا هي كتساوي ا اي زائد بي جي مثلا. غير كنشرح دابا هاد القاعدة هنايا. اذا بينا ناخدو ا او كاري فهي ا او كاري زائد بي او كاري، لما تكون اي حاجة بغات تكون. اذا كانت عندك هنا اي جي و كا مثلا غتزيد هنا كا سي كا، غتزيد هنا واحد سي او كاري. يعني يقدر يكون اي عدد ما كان من المتجهات، فهكا غتحصل على هذا الشكل، يعني هاد الاول او كاري زائد الثاني او كاري زائد الثالث او كاري. علاش لانه حنا في هذه كنقوم بالسكالير، يعني كتقوم بفيتاس غولاتيف سكالير فيتاس غولاتيف. مثلا عندنا هاد ا نحبسو غير عند جي بلا ما ندخلو كا، خاصنا نحصلو هاد الريزولطا. فإن ا او كاري هي ا سكالير ا اللي هي ا اي زائد بي جي سكالير ا اي زائد بي جي. كنعرفو ان سكالير مثلا اي سكالير اي هي واحد، ولكن ا في ا هي ا او كاري. اي سكالير جي هي زيرو، علاش لأنهما متعامدتان. ثم جي سكالير اي هي زيرو، جي سكالير جي هو واحد، او كاري زائد بي كاري. ونفس الشيء بالنسبة لثلاث المتجهات أو 4 أو 5. إذا عندنا دابا فيتاس غولاتيف ديالنا هي غو بوان أوغو. إذا ملي كتساوي غو بوان أوغو، إذا فيتاس غولاتيف أو كاري هي غو بوان أو كاري. متفقين؟ إذا أو سي هي 1 demi ام أو بوان أو كاري. هذه هي أو سي.
إذا نتمنى تكونوا فهمتوا كيفاش درت الفيتاس غولاتيف كاري، وننتقلوا للسؤال الموالي إن شاء الله. إذا دابا ننتقلوا للسؤال رقم 9 اللي فيه 2 نقاط ونص. définir puis calculer la puissance de chaque force. يعني أول حاجة هي définir، عرف، عاد حسب la puissance de chaque force des forces exercées sur M dans un repère relatif R1. شحال لقينا من فورس؟ لقينا 5 د الفورس. خاصك ديفيني لا بويسونس ديال شي وحده، و اذا غديفيني يعني غتعرف وبعدها تحسب لا بويسونس ديال كل وحده من دوك لي فورس. بالنسبه لا بويسونس اللي ما عرفهاش، السلام عليكم. اذا هي لا بويسونس ديال فورس هي لا فورس اقصد مكايناش هنا حتى شي متجهه. اذا لا بويسونس ديال فورس هي الفورس سكالير لا فيتيس. هذه هي لا بويسونس. اذا اوقف الفيديو، حاولوا تجاوبوا، عاد تابعوا معي ان شاء الله. اذا عندنا 5 ديال الفورسات. قبل ورقه عندنا الفورس الاولى هي بي، هي موان ام جي كا. اذا لا بويسونس ديال بي هي بي سكالير فيتيس غولاتيف، و هي موان ام جي كا سكالير او بوان اورو. بأنه ما فيهاش اورو هنايا، كاسكالير اورو هي زيرو. البويسونس ديال الاولى اذا هي سكالير بي سكالير فيتيس غولاتيف بي، ثم اكتبوا الفورس الثانيه اللي هي اغ لقينا بأنها جوج ام اوميغا او بوان في زائد ام جي فقط. اذا بلا من نكتبو غير التعريف بوحدو. بالنسبه للتعريف ديالها هي اغ سكالير فيتيس غولاتيف. يعني كتلاحظوا معايا بأنه مكاينش اورو هنايا، اذا فهي هنا كتساوي زيرو. انتقل للثالثه، الفورس ديال الرسوغ هي موان كا غو موان زيرو في اورو. كتلاحظوا بأن كاينه اورو هنايا. اذا بويسونس دو اف هي اف سكالير فيتيس غولاتيف، اورو سكالير اورو هي واحد. اذا هي هاد الشيء مضروب في غو بوان موان كا غو بوان في غو موان زيرو. هذه هي بويسونس ديال اف. القوة الثالثة اللي هي اف اي فورس دينيرتي دونترينمون، اللي كتكتب على شكل ام فاغو فا اوميغا او كاري وغو ناقص ام فاغو بوان اوميغا وفي. كنلاحظ بان كان اورو غير هنايا. اذا هاد الشيء غنضربو في غو بوان. اذا البويسونس ديال اف اي او هي اف اي او سكالير فيتيس غولاتيف. فيتيس غولاتيف هي غو بوان اورو، غو بوان اورو سكالير وفي. اذا اف اي او سكالير غو بوان اورو وفي سكالير اورو هي زيرو، اورو سكالير اورو هي واحد. اذا هادشي مضروب في غو بوان. اذا هي ام غو بوان غو اوميغا او كاري. ها هي غو بوان. اذا ها هي الثالثة. ثم باقي لنا ديال اف اي سي فورس دينيرسي دو كوريوليس اللي كتساوي ام غو بوان
moins m rho point oméga e phi إذا كتلاحظوا بأنه كاين هنا e phi ماشي اورو. إذا لا بويسونس ديال اف اي سي هي اف اي سي سكالير فيتاس ريلاتيف هي زيرو أيضا. وصافي حنا ضيفينا كاع هادو كاع لي فورس كاع لا بويسونس ديال جميع الفورس. إذا ننتقلو للسؤال الموالي إن شاء الله. إذا دابا وصلنا للسؤال رقم 10. مونطري كو لا بويسونس توتال هي مجموع لا بويسونس اللي لقينا دابا de force exercée de M dans repère relatif R1 s'exprime pas. يعني بين بلي أنه مجموع ديال دوك لي فورس اللي لقينا هي بي توتال هي موان كا أو بوان غو موان إل زيرو زائد إم أوميغا أو كاري إغ غو بوان. إذا حاولوا تجمعوهم، عاد تابعوا معي إن شاء الله. السلام عليكم. بالنسبة للسؤال رقم 10 غنعاودو إحصاء ديال داكشي اللي لقينا حتى لدابا. إذا أول حاجة لقيناها هي لا بويسونس ديال بي. بويسونس ديال بي هي زيرو. ها الأولى كنا خمسة القوة، الثانية زيرو، الثالثة هي موان كا بوان غو موان إل زيرو. بالنسبة للرابعة اللي كاينة اف اي او هي الرابعة. بالنسبة للخمسة فهي حتى هي زيرو. إذا غنجمعو هادي موان كا بوان غو موان إل زيرو زائد ام غو بوان غو أوميغا كاري. دابا بالنسبة لهذا السؤال 10 فكان بسيط جدا، يعني كنطلب فيه هو فقط جمع ما توصلنا إليه سابقا، هي موان كا أو بوان غو موان إل زيرو زائد ام أوميغا أو كاري أوميغا أو كاري غو بوان غو. إذا هذه هي بي توتال اللي قالنا نحسبوها هنا، لقيناها تماما بحال بحال. إذا ندوز السؤال الموالي. بالنسبة للسؤال 10 قمنا بإيجاد ديال بي توتال هي موان كا غو بوان غو موان إل زيرو زائد أوميغا أو كاري غو بوان. إذا دابا السؤال رقم 11 كالكولي إنرجي بوتونسييل أو بي du point M dans le repère relatif R1. يعني حسب أو بي في repère relatif R1 نحسبها في R1 وصافي. إذا أو بي بالنسبة لأو بي فهي عندها علاقة مع بي توتال، وداكشي غنكتشفو كاملين. إذا حاولوا تجاوبوا في الفيديو، حاولوا تجاوبوا، عاد تابعوا معي إن شاء الله. إذا السلام عليكم. دابا وصلنا للسؤال رقم 11، يعني باقي لينا شي بعض الأسئلة نساليو. إذا العلاقة بين بي توتال و بي شنو هي؟ العلاقة هي أن بي توتال هي موان ديت أو بي سور دي تي، وبالتالي ديت أو بي هي موان بي توتال دي تي. إذا الانتيغرال، إذا أو بي هي الانتيغرال ديال هادي. إذا هي موان كا بوان هي موان كا غو بوان غو موان إل زيرو انتيغرال دي تي زائد الانتيغرال ديال ام أوميغا أو كاري غو بوان دي تي. إذا حنا كنعرفو بلي غو بوان هي دي دغو سور دي تي، و إلا ضربتي في دي تي كيساوي دي دغو
تخزل دي تي مع دي تي قالك دي ضغط. إذا عندنا هنا غو بوان مع دي تي، هنا غو بوان مع دي تي نعطينا دي ضغط. إذا هي انتيغرال موان كا غو موان إل زيرو دي ضغط زائد انتيغرال ام اوميغا او كاري غو دي غو. هنا بحال الانتيغرال عادي جدا. عندك هنايا غو، هنا ما عندكش، هنا ما عندكش، تخرج كونستانت موان كا الانتيغرال غو موان ال زيرو دي ضغط كل دي ضغط زائد الانتيغرال ام اوميغا او كاري دي ضغط. إذا هي موان كا بالنسبة للانتيغرال ديال هذا الحسبة ديالك، إذا موان كا ضرباش ان دومي غو او كاري ناقص ال زيرو فغو زائد ام زائد ان دومي ام اوميغا او كاري غو او كاري. إذا هذه هي او بي. هذا التعبير هو او بي. نكتب هنا او بي هي ديك غو هنايا، عندك هنا غو كاري. نحاول نفرقو هادشي شوي. نعطيك ان دومي كا غو كاري بلس ال زيرو فوا كا فوا غو زائد ان دومي ام اوميغا او كاري غو كاري. نحاول نعملو بغو او كاري اللي غتعطينا مكتب ان دومي. إذا هي غو كاري ان دومي ان دومي غو كاري عامل ام اوميغا او كاري ناقص كا ناقص كا زائد ال زيرو فوا كا فوا غو. إذا هذه هي او بي. تقرا دابا السؤال موالي. إذا دابا وصلنا للسؤال رقم 12 اللي هي calculer l'énergie mécanique. Écrire l'énergie mécanique M du point M dans le repère relatif R1. إذا هنا قال لك احسب او بي، هنا او سي، ودابا او ام. او ام هي او بي زائد او سي. إذا نحاولوا نلقاوها، عاد تبعوا معي إن شاء الله. السلام عليكم. وصلنا دابا السؤال رقم 12. بالنسبة للسؤال رقم 12 كنحسبو او ام. إذا ها هي او سي و او بي. عرفكم بلي انتبهين مزيان معايا. سوا تلاحظوا بلي انه قلت لكم ناقص بي توتال ماشي بي توتال. اذا او بي هي ناقص داكشي اللي لقينا، هي ناقص ان دومي او كاري ام او كاري ام في اوميغا او كاري موان كا ناقص كا ال زيرو فغو. دابا او ام هي المجموع ديالهم. او سي زائد او بي هي ان دومي ام او بوان كاري ناقص هادشي كامل. نقدر ندخل هاد الناقصات من هنا، ندخلها. إذا زائد ان دومي غو كاري كام ام اوميغا او كاري ناقص كا زيرو فوق. إذا هذه هي ام. ولا يمكن لك تعمل مثلا ام دومي. أنا هنا غو با، أنا هنا غو باش تعمل به. إذا هذه هي او ام.
تقرأ دابا السؤال الموالي. إذا دابا وصلنا للسؤال رقم 13. l'énergie mécanique du point M est-elle conservée justifie votre réponse. قالك واش الطاقة الميكانيكية منخفضة وعلاش. إذا حاولوا تجاوبوا وتابعوا معي إن شاء الله. إذا دابا قربنا نساليو، وصلنا للسؤال رقم 13. قالك فيه واش الإنرجي ميكانيك منخفضة ولا لا. نقول وي. Pourquoi? Parce que le petit anneau M de masse M se déplace sans frottement. في relativité يعني هذا هو الشرط باش تكون إنرجي ميكانيك منخفضة، وأنه ما تكونش احتكاكات. لكن sans frottement بدون احتكاكات إذا إنرجي ميكانيك منخفضة. إذا وي باسكو هذا الشيء صافي. إذا دابا ندوز للسؤال رقم 14. إذا دابا وصلنا السؤال رقم 14. قالك retrouver l'équation de mouvement en utilisant le théorème de l'énergie mécanique. يعني عاود لقى المعادلة. هاد المعادلة هي عاود لقاها باستخدام l'équation de mouvement en utilisant le théorème de l'énergie mécanique، باستخدام مبرهنة الطاقة الحركية. مبرهنة الطاقة الحركية هي ديد او ام، أقصد هي ديد او ام سور دي تي كتساوي زيرو. علاش؟ لأنها كونسيرفاتيف يعني منخفضة، يعني الديريفي ديالها كتساوي صفر. إذا نتمنى لكم حظ موفق. حاولوا توقفوا الفيديو تحسبوها، عاد نتابعو إن شاء الله. نساليو مع آخر سؤال. إذا السلام عليكم وأشكركم على وفائكم، مازال متبعين معايا حتى لدابا. وإذا وصلنا للسؤال رقم 14. السؤال رقم 14 théorème de mouvement cinétique théorème d'énergie mécanique sur dt égale à 0. علاش؟ لأنها كونسيرفاتيف. إذا ديد او ام سور دي تي. إذا اش غنشتقو هادي. إلا بغيت نقدرو نشتقوها بشكل مباشر. إذا نبداو نشتقو بالنسبة للطون. بالنسبة للطون عندنا واحد الفاريابل هنا هو هذا، وبالنسبة لهذا هنا عندنا واحد الفاريابل هو هذا. داك السبب قلت بجمع غو مع غو في او بي باش يبقى عندنا غير واحد المتغير باقي كونستانت. حتى هنا كاين غير واحد المتغير باقي كونستانت. إذا نشتقو هذا نشتقو هذا. إذا الشق ديال فونكسيون أو كاري هي جوج غو دو بوان فوق بوان. إذا جوج غنمشي مع جوج، واخا نديروها تكتبوها كاع ان دومي ام. الشق ديال هذيك هي جوج غو دو بوان و بوان. يعني كتهبط هادي، يعني ان فوا اف بريم فوا اف أس ان بريم تبعنا ها اف بريم الشقة ديال هادي ها ان اف بريم أس ان موان زان. جوج حيدتيها من واحد هي واحد. نفس الشيء بالنسبة لهذا جوج غو بوان الشق ديالها فوا فوا كمان نديرو كاري ما كا ديال زيرو الشق ديال غو بوان. واخا إذا هاد جوج غتمشي مع هاد جوج، يبقى لنا ام غو دو بوان و بوان. طبعا هادشي كامل كيساوي صفر. غنديرو امبليك، نديرو عاوتاني امبليك هنا. إذا ام غو دو بوان و بوان.
جوج مع جوج غو بوان غو كما ام أوميغا أو كاري. عندك هادي كما كتشوفو هاد غو بوان كتعاودت لينا واحد 3 المرات، يعني كاينه هنا وكاينه هنا وكاينه هنا، وهادي عندها معادلة يمكن لينا نسامبليفيو بها، نقسمو كلشي على غو بوان مع هادي مع هادي. هنا تبقى لينا واحد ام و دو بوان موان كا ال زيرو إيكال أ زيرو. إذا ها هي قربنا نوصلو ليها، باقي نقسمو على ام. مناسبة نمشيو نطلعو عليها نرجعو. إذا هادي هي المعادلة اللي خصنا نلقاوها، خص تكون لنا غو دو بوان زائد كا على ام أوميغا أو كاري فاغو كتساوي كا على ام في زيرو. دابا نعاودو نرجعو. إذا غنقوم بالتقسيم على ام. أنا نقسم فيه على ام، نضع ديال قدام ونضع ديال اللور، ولا نخليهم بحال هكا نخليهم بحال هكا. إذا نقسم هادشي على ام، إذا نقسم هادشي لداخل على ام، ها هو قسم كا على ام وقسم أوميغا أو كاري فوا ام على ام اللي هي أوميغا أو كاري، ثم نقسم هادشي الآخر على ام هاديك ال زيرو. دابا نحول هاداك على ام ال زيرو لهاد الجي تولي هنا بليس، وهنا نحول هادي فقط لهاد الجي باش تناسب داكشي يجيو بحال بحال. كا على ام موان أوميغا أو كاري فاغو كتساوي لنا كا على ام ال زيرو. إذا هذه هي المطلوبة. شوف واش هي هذيك ولا ماشي هي هذيك. هي غو دو بوان كا على ام موان أوميغا أو كاري غو تساوي كا على ام في ال زيرو. غو دو بوان زائد كا على ام موان أوميغا أو كاري فاغو تساوي كا على ام في ال زيرو. دابا يبقى لنا آخر سؤال. إذا وأخيرا غنساليو هاد ليكزام. السؤال الأخير هو 15. Il déterminer la position d'équilibre de M dans le repère relatif R1. يترمي زعما position d'équilibre R1. اش كنعرفو حنا على position d'équilibre؟ هو أنه مجموع لي فورس عندها كيساوي صفر، لأن اكسيليراسيون كتساوي صفر بمعنى آخر. إذا حاولوا تلقاوها باستخدام مجموع لي فورس إيكال أ زيرو، وديروا الإسقاط داكشي. إذا نوقف الفيديو، حاولوا تجاوبوا، تابعوا معي إن شاء الله. السلام عليكم. دابا وصلنا للسؤال رقم 11 رقم 15. بالنسبة لهاد السؤال رقم 15 يقولك لا بوزيسيون ديكيليبر. بوزيسيون ديكيليبر ديكيليبر. المهم البوزيسيون ديكيليبر خصنا نحدوها. كاين بوزيسيون ديكيليبر مجموع لي فورس اكزيرسي كتساوي زيرو. إذا شنو هما لي فورس؟ عندنا بي زائد ار زائد اف زائد اف اي او زائد اف اي سي تيكال ا زيرو. إذا يبقى السؤال غنديرو بروجيكسيون. السؤال سويفون اش سويفون اشنو زعما واش او ولا او في ولا كا. غنجاوبكم على هذا السؤال. اذا هذا هو الشكل
تلاحظوا من او ان ام، هاد ام كتحرك على هاد لاتيج. لاتيج فين كاينه؟ في اي منحى. قالك لاتيج كونفوندو افيك لاكس او ان اكس ان. لاكس او ان اكس ان شنو الاتجاه هادي؟ فيكتور يونيتير اللي فيها هي اورو، كما كتشوف معنا هي اورو. اذا تقوم بالاسقاط على اورو. علاش؟ لانها كتحرك على هاد اورو. اذا كتحرك فلاكس في هاد لاتيج، لاتيج عندها الفيكتور اورو. اذا تقوم باسقاط على اورو. علاش؟ لانه متوازن تماما، متوازن بالنسبه لك. يعني مكيتحركش فيك اصلا، متوازن، تحرك في واحد الاتجاه اللي هو باراليل اي مثلا، يعني متوازن. وحتى بالنسبه للأوفي يعني مكيتحركش بحال هكا، هو فين كيتحرك في اورو فقط. يعني بوزيشن دو كوليبر خاصها تحدد في اورو، ماشي في شي متجهه اخرى، يعني هو كيتحرك غير في اورو. يعني بحال قلتي فين غيوقف في اورو، هو اصلا مكيتحركش في كا باش تقول لي فين غيتوقف في كا ولا في اوفي. نتمنى تكونوا فهمتوا. دابا نقوم بالاسقاط. نقوم دابا بالاسقاط. نسويفو اورو. بي مفيهاش اورو، زيرو. ار مفيهاش اورو، زيرو. اف فيها اورو، هي موان كا غو موان غير زيرو. عندنا اف اي او. بالنسبه ل اف اي او حتى هي فيها اورو، اورو مهم فيكتور اورو. نعطينا بلس ام او اوميغا كاري. اف اي سي فيها او في شي كيساوي زيرو. اذا خاصنا دابا نحددو بوزيسيون ديكيليبر. نفرق هادي، هي موان كا غو موان بلس كا يال زيرو. ام غو اوميغا او كاري يال زيرو. نعمر بغو، ها هي هنا وها هي هنا. غو عامل لي ام اوميغا او كاري موان كا زائد كا يال زيرو، زيرو تيكالا زيرو. إذا غو كاري موان كا كتساوي موان كا ال زيرو. نضرب الطرفين في ناقص، نعطيك غو كا موان ام اوميغا او كاري إيكال كا في ال زيرو. إذا غو كتساوي كا ال زيرو على كا موان ام اوميغا او كاري. هذه هي لا بوزيسيون ديكيليبر. بمعنى آخر وباختصار، دابا عندك او ان، عندك غوسور، عندك جسم ام، عندك واحد التيج بحال هكا، وعندك هاد الجسم كيتحرك يعني كيمشي من هنا اكس ام ولا غو ام. نحدو حنا هنا غو، هنا غو زيرو، غو ام مثلا غو ماكس غو مين. صافي. اذا هاد غو كتبدل، اذا هاد غو كتبدل من هنا لهنا، يعني كيمشي هذا من هنا لهنا وعاود يرجع هكا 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 هكا. اذا فين هي البوزيسيون ديال فاش؟ فهنا، يعني من هنا حتى لهنا. وقلنا بلي انها هي هذه، يعني عندما غو كيساوي كا في ال زيرو موان ام اوميغا او كاري. طبعا هذه قيمة عددية غتلقاها اللي هي المسافة من او ان حتى لواحد النقطة هنايا، وديك النقطة هي اللي غيستقر فيها هذا الجسم. نتمنى تكونوا فهمتوا، يعني مواضيع توازن. يعني غو
يعني هاد النقطة هادي نقطة عبارة عن نقطة هي موضع توازن ديال الجسم ام، في الاخر كاع غوقف فيها. اذا نتمنى يكون الشرح مزيان، وما تنساوش التعليق، زعما حاول الشرح وغير ذلك، حاول الفيديو بشكل عام، وما تنساوش تشتركوا بالقناة باش دعموني ندير لكم مزيد من الفيديوهات، وبوصلكم مزيد من الفيديوهات ان شاء الله من هذه القناة. ومتنساوش اللايك الى عجبكم الفيديو، وديسكلايك الى ما عجبكمش. و قناة عزيز تحييكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وما نساوش هاد الفيديو كان قبلو جوج فيديوهات اخرين تفرجوا فيهم كاملين باش تستافدوا، و الى عجبوكم يمكن لكم تشاركوهم مع اصحابكم باش تعم الفائدة ان شاء الله. اذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.